من هنا تاع الخنيفره. خنيفره يا خنيفره. صباح الخير، صباح جديد، صباح بوكوس في النهار الثاني تاعنا في مدينه الداخله. في هذا النهار هذا اللي غادي نشوفوا فيه شي بلايص اللي واعرين بزاف، واخا دوك البلايص بعادين بزاف ولكن يستحقوا باش انك تشوفهم حيت فيهم شي مناظر اللي خطيره بزاف. غادي يكونوا دي سينماتيك اللي واعرين بزاف ولكن الصوت ما غاديش يكون حيت ديك البلاصه فيها البرد بزاف، دونك هذا ما عطا الله. اول بلاصه مشينا ليها هي لادين برونش واحد البلاصه اللي بعيده على مدينه الداخله بواحد 40 كيلومتر. فيها واحد البحر اللي شي حاجه خطيره، المنظر ديالو واعر، فيه واحد الفيو زوينه بزاف. وشكون اللي مخلي داك البحر تاع لادين برونش يكون من بين انقى البحار اللي كاينين في المغرب، وهو انه ما يمكنش لاي واحد يمشي له حيت بعيد، وفاش كتكون غادي له كاين بحال قلتي غير الصحراء ودايرين به غير الرمله والخلا، ما يمكنش لاي واحد يمشي له. بحال دابا تمشي على رجليك كضرب 40 كيلومتر تقدر تصدر تمايا. واحد السيد قال لنا شحال من واحد كيجي تما كيتوضر ما كيعرفش الطريق، اللهم باش انك تمشي تما خص ضروري الكيد، خص ضروري تدي معاك واحد الكيد اللي غادي يكون هو ولد المنطقه نيت وولد المدينه وعارف الطريق، باش انه غادي يسهل عليك بزاف تاع الحوايج، غادي يسهل عليك، غادي تربح الوقت وغادي تربح شحال من حاجه اخرى. والبلاصه الثانيه اللي مشينا ليها اللي هي البحر تاع الداخله، سميتو شاطئ الداخله 25. البحر اللي تا هو زوين وفيه واحد المنظر اللي واعر بزاف، فيه كاين الناس تما كيديروا السيرف، كاين بزاف تاع الحوايج اللي واعرين بزاف.
المدن اللي جيت وشتهم، وبالاخص ذاك البحر تاع لا ديمبون شي حاجه اللي هائله وهائله بزاف. والناس تاع الداخله تبارك الله عليهم فاش كيشوفوك براني ولا شي حاجه وكتسول على شي حاجه وكيتعاونوا معاك، وكنشكرهم على هذا الاستقبال وداك الشيء. بيس. وحد هنا كتسالي الرحله تاعنا في مدينه الداخله، كانت رحله زوينه ودوزنا فيها واحد 3 ايام اللي واعره بزاف، واحد الجو اللي كان زوين بزاف. دوك المناطق اللي مشينا شناهم، واهم حاجه اللي هي البرد، والناس كتموت بالصد في المدن الاخرين، وهنا كاين البرد، واحد البرد زوين واخا هكاك، واخا ما جبناش معنا حوايج تاع البرد. المهم نتلاقاو في مدينه اخرى نشوفوها نعرفوها، نشوفوا البلايص الزوينين فيها، ومن هنا حتى تما بيس.